الملحمة الغنائية نداء الحسن، الكبير والصغير كيعرفها bien sûr. علاش في رايكم هذا النجاح الساحق ديالها depuis 1975؟ Alors بداية، الكلمات كانت للزجال العظيم اللي هو فتح الله المغاري، والالحان الصديق ديالو عبد الله عصامي. في 24 ساعة وجدات هاد la chanson. Alors من اسرار النجاح ديالها انها ما كانتش منفردة، كانت جماعيه. Il y avait le choral ديال les hommes اللي كيعبر على صوت الحسن الثاني، و le choral des femmes اللي كيعبر على نداء الارض. والرغم انا كيجيني السر الحقيقي في النجاح ديالها، c'est que في معظم الاغاني الوطنية الناس كيعتمدوا على ce qu'on appelle الايقاع ديال on appelle la marche العسكريه، ال marche العسكري، في حين ان هذه الاغنية